عبد اللطيف حماني، رئيس جمعية تجار السمك بأكادير وأمين المال الكونفدرالية المغربية لتجار السمك. حنا كتجار السمك اجتمعنا اليوم اللي التمثيلية ديالنا تقريبا واحد حسبنا اليوم 21 جمعية على الصعيد الوطني اللي كتمثل اللي تحت اللواء ديال الكونفدراليه المغربية لتجار السمك، اللي اليوم درنا الجمع العام ديالنا العادي، درناه في مدينة طنجه. كل 4 سنين كنديروه في مدينه. 4 سنين اللي فايته كنا درنا الجمع العام اللي كان فات درناه في مدينة اكادير. من بعد 4 سنين دابا درناه في طنجه في غرفة الصيد البحري. درنا البارح التقرير المالي والادبي اللي صادقوا عليه الاخوان كلهم بالاجماع. جميع رؤساء الجمعيات والممثلين ديالهم صادقوا عليه بالاجماع. اليوم السيد الرئيس قدم الاستقالة ديالو على اساس باش يتقدموا جوج ولا ثلاثة الناس ديال ممثلين ديال الكونفدراليه باش يترشحوا للرئاسه. ما كان حتى شي منافس ديال السيد الرئيس شادي بشايب، وجدنا فيه الثقة وتا هو. المهم بعد الضغوطات، حنا ما هو في الاول كي قال لك اودي انا المسؤولية عليه بزاف، في الاخر كاع الدراري كل شيء رؤساء الجمعيات ولا الممثلين ديالهم ضغطوا عليه، وفعلا قبل الرئاسة ديالو وبترحاب ولقى الكلمة ديالو شكر فيها جميع رؤساء الجمعيات والممثلين ديالهم على الثقة اللي داروها فيه. والحمد لله حنا كرؤساء جمعيات كندعموا وكنساندوا السيد الرئيس ديالنا، اللي السيد الرئيس القديم والجديد في نفس الوقت.